السلام عليكم. اجي نوجدوا هاد الطاجين ديال كباب مغدور مع بعضياتنا، يلاه بينا. هنا كناخذوا اللحيمات ديالنا، كنشلضوا عليهم بصيله، كنديروا العطريه، الابزار وسكينجبير والفلفله حمراء وشوية ديال الكمون وشوية ديال الخرقوم والثومه محكوكه، ودرت انا زدت شوية ديال الصوص، هذه اضافه مني، ودرت الملحة وزيت الزيتون، ودرنا القزبر والمعدنوس مقطعين رقاق على هذا الشكل، وكنديوها فوق البوطه حتى تشحر كما شفتوا. كنخليها تشحر مزيان، كاين اللي ما كيخليهاش تشحر كيرويها نيشان وكيسد عليها الكوكوت. انا خليتها كيعجبني نشحرها، كتجي بنينه بهذه الطريقة الصراحة. خليتها تشحرات مزيان مزيان، عاد رويتها، درت ليها واحد المقدار ديال الماء اللي غيطيب لينا فيها ديك اللحيمه ديالنا صافي، وغنسد عليها الكوكوت ونخليها حتى طيب مزيان. وعاد كنجيب كنقلبها في الطاجين وكنردها فوق البوطه، تتشوفوا حتى نشف ليا داك la sauce، وفقست فيها البيض كما شفتوا. وهاد الطاجين ديالنا ما تقولوا غير واجد وناضي، وكتطلع منه واحد الريحة يا سلام. وكنزيد واحد اللمسة الاخيرة ديال القزبر والمعدنوس، وبصحه والراحة.